بيكم في كلام إلهام. رغبة أي شخص إن هو يلاقي السول ميت بتاعه والنص التاني بتاعه، ونقعد ندور على الشخص ده طول عمرنا، ونقعد ندور على الشخص ده حوالينا. دي رغبة عادية جدا وموجودة جوه كل إنسان فينا. لكن أحيانا في ناس ما بتتوفقش للحتة دي، ويقعدوا يسألوا نفسهم: هو احنا ليه سنجل؟ هو احنا ليه مش زي بقية البشر كده لقينا شريك حياتنا وعايشين سعدة معاه؟ الحقيقة لو احنا دورنا شوية كده هنلاقي ان انت واحد من 3 أصناف اللي انا هقول عليهم دلوقتي. اول صنف فيهم الشخص الرومانسي، اللي شايف ان الرومانسية والحب هي الطريق الوحيد للارتباط، وان هو لا يمكن يرتبط بأي شخص ابدا الا لما يتقابل معاه بطريقة رومانسية، وان الحب اكيد موجود ومستنيه، وان هو بس اول ما يفكر كده يشوف شريك حياته هيلاقي العصافير بترفرف حواليه والدنيا جميلة خالص والورد طلع وفتح كده والموسيقى جاية من كل ناحية، ويبقى ده هو السول ميت بتاعه، ويا سلام بقى خلاص قابلت توأم روحي. وإن أكيد الطريقة اللي هنتقابل بيها تكون طريقة رومانسية جدا، يعني مثلا نكون في السوبر ماركت ونقابل بعض كده واحنا بنمد ايدينا احنا الاتنين في نفس الوقت على ازازة الكاتشب علشان نمسكها. يا على الرومانسية! لا، مش هيحصل. الحقيقة الأفلام هي اللي دخلت في دماغنا الأفكار الصبيانية دي. أيوة والله، هي أفكار صبيانية بتاعت تالتة ابتدائي. الواقع بيقول غير كده خالص، ان الحب مش حاجة سهلة ان احنا نلاقيها بالشكل ده، والاصعب منه كمان ان احنا نحافظ على العلاقة دي مستمرة باكبر قدر ممكن او طول العمر. وان انا لو قعدت احلم كده ومستنية فارس الاحلام اللي على حصان ابيض يجي ويخطفني، وان اكيد الحب مستنيني وهيلاقيني ويعرف طريقي، ده كلام مش صح. الاشخاص الرومانسيين دول هم اكتر ناس بيتعبوا في حياتهم، لانهم مش واقعيين، منفصلين عن الواقع اللي احنا فيه. زي بالظبط البنت او الراجل اللي مش راضيين يرتبطوا ابدا الا عن حب، لكن جواز الصالونات والكلام ده لا، مش تبعهم خالص. هم شايفين ان دي طريقه متخلفه، ولكن التجارب الحياتيه والواقعيه كلها اثبتت ان دي انظف واحلى طريقه للجواز. المطلوب مننا ان احنا ننضج شويه ونعرف الدنيا ماشيه ازاي، وان الحب ممكن يكون موجود، وان احنا ممكن جدا ان احنا نقابله بغض النظر عن الطريقة اللي اتقابلنا بيها أو المكان اللي اتقابلنا فيه. مش دي المشكلة خالص. الحب اللي يصادفنا بأي شكل ونحافظ عليه ويستمر، هي دي نعمة ربنا لينا. لا بقى في السوبر ماركت مهم ولا في جواز الصالونات مهم، مش مهم الطريقة نهائي. المهم ان ده يحصل فعلا، وان احنا نحافظ على العلاقة دي، ده أهم حاجة في الموضوع. يبقى نكبر شوية في تفكيرنا ونعرف الدنيا ماشية ازاي، علشان ما نضيعش وقتنا واحنا مستنيين حاجة ممكن ما تحصلش اصلا، وممكن يكون الطريق ليها موجود قدامنا لكن احنا بنحب نروح كده من الطرق الخلفيه. النوع التاني هو الشخص المغالي قوي في طلباته، اللي عاوز احسن حاجه في كل حاجه، ما بيتنازلش ابدا عن الحته دي. هديكم مثال، مثلا الشخص اللي بيمسك الريموت كده ويشغل اليوتيوب على التلفزيون ويقعد يدور على مليون فيلم عشان يختار منهم فيلم واحد. ابدا عمره ما بيوصل لقرار اطلاقا. كل فيلم يقابله ويكون ممكن يكون حلو يقفله ويقول لا اكيد في واحد احسن من كده، لا انا ادور اكتر عشان الاقي واحد احسن. وتعدي عليه ساعات وهو ماسك الريموت وعمال يدور، وفي الاخر ما يلاقيش ابدا اي حاجه يناسب تطلعاته الكبيره دي. نفس الشخص اللي بيدور على شريك حياته ده هو بيعمل كده بالظبط، عاوز احسن صفات في كل شخص، ما بيتنازلش ابدا عن اي حاجه. ده حتى بيدور على شكل الضوافر بتاعت البنت اللي هيقابلها ايه، لازم تكون مواصفاتها عاليه واخر حاجه في كل حاجه. وطبعا كلنا عارفين الشخص ده بيحصل له ايه، بيقعد فتره كبيره ويمكن على طول من غير شريك حياه، لحد ما الفرص الكتير اللي كانت قدامه حلوه تضيع منه ويندم في الاخر وخلاص ما بينفعش الندم. العكس ليه بقى تماما هو الشخص الراضي القانع، اللي بيرضى بالشكل المعقول من كل حاجه. هو مش مأفور قوي في طلباته، هو عاوز كذا كذا كذا، لو لقاها بياخدها على طول. زي بالظبط اللي بيدور على الفيلم، برضه نفس الشخص، قاعدين جنب بعض كده، بيدور على فيلم برضه على اليوتيوب، اول ما يلاقي فيلم حلو وممكن يتفرج عليه بيشوفه، ما بيقعدش يدور تاني خلاص. وزي البنت اللي تروح تدور على المحلات، اول محل تدخله تلاقي فيه الفستان اللي عاجبها تشتريه، ما تقولش لنفسها لا انا الف شويه كتير كده يمكن الاقي حاجه احلى. الاشخاص الراضيه بتريح نفسها وبتاخد كل اللي هي عايزاه تقريبا. تالت نوع هو الشخص المتردد، مش عارف يعمل ايه ومش عارف الدنيا ممكن تمشيه ازاي، وكل لما يوصل لحاجه ممكن تكون مناسبه لظروفه يتردد قوي ان هو يعمل الحاجه دي ويقول لا استنى شويه لان انا ظروفي دلوقتي مش مناسبه، انا ممكن افكر في خطوه الارتباط دي بعد مثلا ما يكون عندي شقه احسن من اللي عندي دي اغيرها يعني، او يكون مثلا شكلي احلى، اخس 10 كيلو 20 كيلو، يبقى ساعتها انا مستعد كده للارتباط، يبقى ساعتها انا واثقه في نفسي كده وادخل في موضوع العرسان ده بقى وانا ماليه مركزي كده، ما انا شكلي حلو وخاسه بقى. الاشخاص دي كل ما تقرب من حد ويكون خلاص اخر خطوه
تلاقيهم يتراجعوا تاني، لانهم حاسين ان هم مش جود انف للشخص ده، او مش مستعدين نفسيا ان هم يدخلوا في العلاقه دي. التردد بيبقى فظيع، بيخليهم يخسروا كل حاجه حلوه في حياتهم. ما هو اكيد مفيش حد لا راجل ولا ست هيستناهم لحد بقى ما يعملوا القرار بتاعهم ويقرروا ان هم يرتبطوا بيه، لا، هما بيستحملوهم لحد حد معين. لما يزودوها قوي في حكايه التردد دي بيبعدوا عنهم فورا، لانهم بيحسوا ان الشخص ده مش مناسب لعمليه الارتباط والجواز اساسا. ده هيمرر عيشتنا بعد كده لما نكون في اي قرار وعاوزين ناخده. لا لا لا، احنا نشوف شخص واثق من نفسه وعارف ومحدد خطواته ايه وبيقدم عليها كده بدون تردد. لو احنا حددنا اي شخص من الثلاثه دول احنا، ويمكن نكون بنجمع صفه او اتنين منهم، وحاولنا نتغلب على الصفات الوحشة اللي فينا دي، نحاول نطلع نفسنا من الدايرة المغلقة اللي احنا حابسين نفسنا فيها دي، الدنيا هتبقى اهدى كتير قوي، وتلاقيها اتفتحت لينا ابواب وسكك كده ما كناش ممكن ابدا نوصل لها لو احنا واحد من الثلاث انواع اللي انا قلت عليها دلوقتي. واتمنى ان كلامي دلوقتي يكون فاتكم وفاد اي واحد فيكم ممكن يكون بيفكر بطريقة واحد من الثلاثة دول، ونفتح الدنيا يا جماعة كده، ونفتح لنفسنا آفاق وأبواب جديدة. وأشوفكم في الحلقة الجاية من كلام إلهام، نفتح مواضيع كتير تهمنا كلنا وممكن نساعد بعض على وصول الحل. استنوني.